مجلس الوزراء المنتهية صلاحيته، رئيس الوزراء محمد الشياع السوداني المنتهية صلاحيته، يقررون فرض ضرائب جديدة على من؟ على غاز الأكسجين وعلى اللبن الرائب والسائل المستورد. هاي غير الضرائب السابقة. زين، يعني الضرائب مال المرور ما كفتكم؟ الضرائب مال دائرة الصحة ما كفتكم؟ الضرائب مال دائرة الجنسية ما كفتكم؟ الجوازات، هاي الأموال الملايين هاي اللي قاعد تاخذونها شهريا من العراقيين، هاي وين قاعدة تروح؟ هاي غير أموال خيرات العراق ومقدرات العراق كالنفط وغيره وغيره وغيره. زين، طبقة البيض تدري يا رئيس الوزراء بيش صارت؟ طبقة البيض تدري المواد الغذائية بيش صارت؟ تدري المواد الإنشائية قوطية الصبغ بيش صارت؟ يعني أنتم قاعد تقولون له أبو الرعاية وأبو التقاعد لا تبني ولا تزوج ابنك ولا تشتغلون، يعني قاعد تقولون للناس بطريقة ثانية خلي الناس واحد الدور يهجم على الثاني بسبب لقمة العيش وبسبب الحياة. هاي الضرائب ترضيكم؟ يعني أنتم وين الشعب العراقي لو ضد الشعب العراقي؟ أنا ما قاعد أفتهم القضية شنو. إنا لله وإنا إليه راجعون. ونحن مقبلون على شهر رمضان المبارك، شهر رمضان المبارك، يعني الأسعار بعد راح تغلى أكثر وأكثر وأكثر. زين، هاي الناس الفقراء وين راح تروح؟ الناس المعدمين، هاي مكان ما تساعدون الناس. إنا لله وإنا إليه راجعون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.